هنسمعكم دلوقتي أجزاء من أغنية مصر يا أمي، غناها على فكرة 3 فنانين. الأغنية الأصلية غناها الفنان فؤاد المهندس في فيلم فيفا زلاطة. وروحوا لها منين مصر دي؟ فين مصر دي؟ مصر، مصر هي أمي، نيلها هو دمي، ده الحلوين في مصر والجدعان في مصر، أما الفنانة عفاف راضي غنتها بطريقة مختلفة وعدلت في بعض كلمات الأغنية. مصر هي أمي، هو دمي. أما السبران وفاطمة سعيد مغنية الأوبرا حافظت على كلمات الأغنية.